السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا سلسله الفيديوهات الخاصه بالحجج المرتبطه بالروايه الاولى ديالنا اللي هي لا بواط ميرفي. وفي هذا الفيديو غنهضروا على لا فيت دو عاشوراء. غادي نشوفوا اشنو يمكن لنا نديروا في الانتروداكسيون الى تعطى لنا لو سوجي اللي معلق بعاشوراء، اشنو هما لي زارغومون اللي نديروا في لو ديفلوبمون، سواء كنا غنخدموا بلو بلان سامبل سواء كنا غنخدموا بلو بلان دياليكتيك. وكيف عودتكم دائما كنعطيكم مثال باش تزيدوا تعزوا لي زارغومون ديالكم وتكتبوا برودكسيون اكريت اللي هو متماسك وتاخذوا المعدل ديالكم ان شاء الله. كنتمنى انكم تتبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوش تدعيوا مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. ومرحبا بالاقتراحات ديالكم في لي كومونتير. كلشي هبط لي كومونتير دابا ويقول لنا لي شابيتر اللي خدم مع الاستاذ في القسم، وحتى الفرد الاول اشنو لو شابيتر اللي تحط لكم بالضبط باش هكا نعطيكم نموذج للفرد الثاني علاش لا. وكنتمنى ايضا انكم تقولوا لي واش بغيتوا ندير لكم بروغرام ديال المراجعه ديال هذه العطله هذه ان شاء الله، ونبداو الروايه المقبله او نخدموا على شي حاجه اللي عندكم فيها مشاكل. كنتمنى انكم تهبطوا دابا لي كومونتير قبل ما تكملوا لا فيديو. اول حاجه غادي نعطيكم ديفينيسيون ديال عاشوراء الا بغيتو تعاونوا بها في لانتروداكسيون. كيف كنقول لكم دائما ماشي ضروري لانتروداكسيون ديروا فيها ديفينيسيون ديال السوجي، تقدروا تطرحوا السوجي بعده طرق وتستغناو على هاد الديفينيسيون هذه. Ashura est une pratique religieuse célébrée dans le monde arabe. Les femmes et les hommes fêtent cette fête et pratiquent des rituels traditionnels compliqués. عاشوراء هي واحد الممارسة دينية اللي كيحتفلوا بها فقط في لو موند أغاب، يعني في العالم المغاربي. Les femmes et les hommes, النساء والرجال fêtent cette fête et pratiquent des rituels traditionnels compliqués، يعني كيحتفلوا بهذه المناسبة ديال عاشوراء وكيديروا واحد الطقوس تقليدية اللي هي معقدة اللي ورثناها على الأجداد ديالنا، يعني كانوا كيديروها جدودنا وبقينا حتى حنا كنديروا بحالهم. هذا هو الديفينيسيون ولا بغيتو تستعنوا به في الانتروداكسيون. غندوزو دابا باش نشوفوا لي دو كاتيجوري، الناس اللي افيك لا سيليبراسيون ديال عاشوراء والناس اللي كونتر هاد عاشوراء، كل واحد لي زارغومون اللي غادي يقدم لنا باش يقنعنا بالفكره ديالو. نبداو على بركه الله بالكاتيجوري نيميرو 1. الناس اللي مع الاحتفال بعاشوراء كتقدم لنا هاد لي زارغومون هادو. اول حجه: Ashura est un jour de partage et de charité tout au long de la journée. يعني عاشوراء هو واحد النهار اللي كيبارطاجيو فيه كيتقاسموا فيه الناس اللي كيحتفلوا بهذه المناسبه هذه، يعني داك الخير بيناتهم، هذا كيدي الماكله عند هذا او كيعرض عليه. المهم نهار كامل كيديروا فيه يعني اشياء اللي كتزيد كتقوي العلاقه بيناتهم. l'argument الثاني: les enfants donnent libre cours à leur imagination, à leur joie et à leur liberté. يعني الأطفال كياخذوا الحرية ديالهم في الخيال وفي الفرح وحتى في يعني كيديروا كاع داكشي اللي كيبغيو في هذه المناسبة هذه. Ashura permet de garder pour l'éternité la culture des ancêtres. يعني أننا نحتفلوا بعاشوراء كتسمح لنا أننا نحافظوا على الموروث الثقافي اللي ورثناه من الأجداد ديالنا. L'argument numéro 4: Ashura était la seule occasion pour les enfants pour se sentir importants et heureux. يعني الاحتفال بعاشوراء هو المناسبة الوحيدة، هي المناسبة الوحيدة بالنسبة للأطفال pour se sentir important، باش كيحسوا براسهم أنهم مهمين et heureux وفرحانين. كيف عارفين حنا ان الاطفال بهذه المناسبه يعني كيبقاو يتراشوا بالماء، كيلعبوا بزاف ديال الالعاب اللي كتخليهم يعني يخرجوا من داك النطاق ديال هذه لا وهذه هذه كيديروا كاع داكشي اللي بغاو، حيت النهار هذا مسموح به بالاحتفال بجميع الطرق، والاطفال ملي كيديروا هادشي هذا كيحسوا براسهم فرحانين. ندوزو دابا باش نشوفوا لي زارغيمون ديال الفئه الثانيه لي زوبوزون اللي هما ضد الاحتفال بعاشوراء. اول حجه ديال الناس اللي معارضين: La fête de Ashura présente un grand danger pour la santé et la sécurité des citoyens à cause de pétards et tout type de feux d'artifice. يعني الاحتفال بعاشوراء présente un grand danger كيمثل واحد الخطر اللي هو كبير
pour la santé بالنسبة للصحة et la sécurité des citoyens والأمن والأمان ديال المواطنين à cause بسبب de pétards et de tout type de feux d'artifice بسبب دوك المفرقعات النارية داك الميش اللي كيبداو يطردقوا الدراري وديك العافية اللي كيشعلوا في الطريق. هادشي كامل كيشكل واحد الخطر على المواطنين وعلى الصحة والسلامة ديالهم. داكشي علاش كيرفضوا هاد الفئة هادي الاحتفال بعاشوراء. L'argument الثانية la fête de Ashura ne représente en rien la religion islamique. الاحتفال بعاشوراء ما كيمثلش نهائيا الدين ديالنا الإسلامي. L'argument الثالث le jour de Ashura est un jour de chagrin et de tristesse à cause des pratiques de superstition. نهار ديال عاشوراء واحد النهار ديال الحزن يعني شي حاجة أكثر من الحزن. شاغرا كنعنيو بها شي حاجة اللي كبر من الحزن. دو شاغران اي دو تريستيس ا كوز دي براتيك بسبب واحد الممارسات ديال الشعوذه دو سوبرستيسيون. بعض النساء كيديروا شي طقوس كدار فقط في هذه المناسبه ديال عاشوراء، يعني كيديروا هادشي ديال السحر او الشعوذه او داكشي اللي توارثوا على الاجداد ديالهم، كيبقاو انهم دائما يديروا كتجيهم هما عندهم شي حاجه اللي هي عاديه. الحجة الأخيرة cette célébration est juste une perte d'argent et du temps. هذا الاحتفال هذا ديال عاشوراء هو فقط ضياع للنقود وضياع حتى للوقت. كيف كنقول لكم دائما كنعطيكم انا لي زارغومون اللي ممكنين، نتوما فقط ما كتفوتوش 3 ديال لي زارغومون سوا مع الناس اللي بور سوا مع الناس اللي كونتر. دابا غادي ندوزو نشوفوا المثال ديالنا اللي مقتبس من الرواية ديالنا لا بواط ا ميرفي. المثال ديالنا غيجينا مع الفئة اللي بور لا سيليبراسيون ديال لا فيت دو عاشوراء. يعني الا كنتي خدام بلو بلون سامبل وعزلتي انك تخدم او انت متفق مع اننا نحتفلوا بعاشوراء، غادي تستعمل لي زارغومون ديال الناس لي بور وغادي تخدم بهاد ليكزامبل اللي غادي نعطيك. اما لا كنتي غادي تخدم او انت ضد لا فيت دو عاشوراء، ما كاينش مثال في القصه ديالنا اللي كيمنعنا اننا نحتفلوا بعاشوراء، بالعكس لا فيت دو عاشوراء احتفلوا بها التلاميذ ديال المسيد. C'est le cas de Sidi Mohamed qui célèbre cette fête avec ses camarades en portant des vêtements neufs. يعني المثال ديالنا c'est le cas de Sidi Mohamed ديال الراوي ديالنا le narrateur ديالنا le personnage principal qui célèbre اللي احتفل بهذه المناسبة ديال عاشوراء مع الأصدقاء ديالو en portant des vêtements neufs ولبسوا ملابس اللي هي جديدة. يعني ما كانوش هما يعني متبعين هاد الموروث ديال الأجداد ديالهم، ما غاديش يمشيو يعاودوا بالمناسبة ديال عاشوراء يمشيو يبداو يجدوا في المسيد ويعاودوا يجيروا ويشريو لي حصاير جداد ويقادوا بزاف ديال المسائل ويشريو الشماع وبزاف ديال الحوايج يعطيوها للفقيه بهذه المناسبه ويشريو ملابس اللي هي جديده. يعني في القصه ديالنا لا بواط ا ميرفي هما مع لا سيليبراسيون ديال لا فيت دو عاشوراء، يعني مع الاحتفال بعاشوراء ماشي ضد الاحتفال بعاشوراء. داكشي علاش الا كنتو غادي تخدموا مثلا في لو بلون سامبل وقلتوا نتوما انكم كونتر هذا الاحتفال هذا، ما غيكونش عندنا مثال في الروايه. على عكس الناس اللي غتخدم على اساس انها مع لا فيت غتلقى المثال اللي عندنا في هذه الروايه هذه. كنتمنى ان هذا الموضوع هذا تا هو تعطيوه اهميه، ما تحقروش، كل شيء يقدر يتحط نهار الامتحان الجهوي، حتى شي حاجه ما تقولوا ما غاديش تحط او ديجا تحطات ما يمكنش تحط بطريقه اخرى. كل شيء متوقع، كل شيء ندوزو عليه، كل شيء نقراو، كل شيء نطحنوه. كنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى ايضا انكم تزيدوا تنظموا الوقت ديالكم باش تغلبوا على النقص اللي عندكم بخصوص جميع المواد سواء فرنسيه سواء مات سواء بزاف ديال لي ماتيغ اللي كتقراو. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله والى معلومه جديده. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه.